حسين العود يعني دكتور منذر قال هل كان ليونس محمود تأثير في اتخاذ هذا القرار؟ أنا ما شفت اللقاء، بعدين أنا قلت لك ما عندي الفيس. بماليزيا يعني صديقي وقال لي يابا، يقول يونس طلع بالتلفزيون يقول داعي لاعبين كابتن فريق بقدي وما اعرف شنو. زين هو هذا الموضوع، انت من تطلع بالتلفزيون انت كابتن عراق وكابتن منتخب العراق سابقا. نعم. من تطلع تقول كابتن المنتخب هسه بقدي. نعم. او ليش داعي وما داعيني؟ يا اخي انت ليش يعني يجوز مدرب ما مقتنع بيك، يجوز انت مو زين بالدوري. نعم. يعني انت شنو؟ انت مشتري المنتخب؟ منو مشتري العراق انت يعني مثلا؟ واذا لعبت يعني واذا لاعب منتخب خلاص يعني، بس انت احمد راضي بطل وحسين سعيد بطل. نعم. وراضي شنيشل بطل وانت بطلت، يعني خلاص يعني خلاص. راح تبطل، انا بطل بعد سنة، بطل سنتين. نعم. يجوز باكر ابطل. نعم. يعني انت خلاص المنتخب بس يونس محمود. هو رايه، عبر عن رايه، لكن وانت الان تعبر عن رايك. دكتور هو رايه محسوب عليه هو. نعم. مو اكيد، وانت ايضا رايك محسوب عليه. انا محسوب علي، بس انا هو اللي حكاه ما يصير يحكي. نعم. ليش يا اخي اقول من اطلع هسه بس خصوصا وان المنتخب بمرحلة مهمة. انا هسه بالمنتخب. ها. نعم. وطلعت من المنتخب. نعم. اقول له ليش جابوا ياسر؟ انا ياسر كبير بقدي. نعم. لازم يدعوني ويعوفون ياسر. يا اخي قناعة مدرب. نعم. انت عندك فترة لعبتها وبارك الله بيك، فرحت الشعب العراقي، وخلاص راح يجي غيرك يفرح الشعب العراقي، وغيرك راح يجي يفرح الشعب العراقي. انت هم كانوا اجيالك موجودين، هم فلشتهم كلهم، من حمادي الى مصطفى كريم الى عماد محمد. نعم. الى امجد راضي. انطيني مهاجم بقى يونس محمود. ليش يعني؟ وكل الاتحاد يعرف، وكل المدربين اللي دربوا المنتخب ها يعرفون شنو كان بالمنتخب هو. نعم. هو كان مشتري العراق. زين. لا لا وهسه اي لا هسه اقول لك لا لا شوف هسه شوف العراق لا اي بالمنتخب هو اي هذه واحد وهذه واحد. لا هو العراق يعني مو مشتري بفلوس. لا يعني هو مسيطر على المنتخب خلاص. انت من تسوي هيجي قول على المنتخب مو على العراق. العراق لا مو على العراق، هذا مشتري العراق او شنو يشتري العراق. نعم. زين. فهيج شخصية وهيك محسوبة عليها الكلام، بس هو لان هو يونس محمود وحسين عبد الواحد بالنسبة للمشجعين، يعني مو بالنسبة للرياضيين، للمشجعين. لا دكتور الدليل كمل هو عبر هذا، بالعكس المفروض تفتخر به سواء معك او ضدك. دكتور هو من حكى الحكي عبر يعني ما حد قال. نعم. بس هسه من راح انا احكي اشوف ايش راح يصير، اخذها اسبوع. زين يا اخي ما يصير. قول اتمنى التوفيق للمنتخب. هسه انا راح اقول لك هسه دكتور.